بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ سے تیسرا پارہ سٹارٹ ہے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ تلک الرسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات وآتینا عیسی ابن مریم بینات وأيده بالروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم يبأس فيه ولا خلق ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع الكرسي السماوات والأرض ولا يحيط حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد في الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم رب الذي يحيي ويميت قال إنه أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبئس الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مرع الله قريات فأحياه خاويات على عروشها قال إني أحيي هذه الله بعد موتها فأمت والله ماته أمرا ثم بعث قال كم لبثت قال لبثت يوم أو بعض يوم قال بل لبثت ماته أمرا فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ونجعلك آيات للناس وانظر إلى العظام كيف نشدر ثم نكسوها لحما فلما تبين الله قال آمن الله إن الله على كل شيء قدير